الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، وأولئك هم وقود النار، كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم، والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الحمد لله حمدا حمدا والشكر لله شكرا شكرا ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد كما ترضى. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله إلا أنت. لا ولا حول ولا قوة إلا بك. في السماء ملكك وفي الأرض سلطانك وفي البحر عظمتك وفي كل شيء آيتك وحكمتك. لا رب لنا سواك فندعوه ولا معبود لنا سواك فنرجوه. أهل أنت أن تعبد وأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تشكر. لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك. نواصينا بيدك ماض فينا حكمك أعدل فينا قضاءك. قل تعز من قائل سبحانك ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. نسألك اللهم يا الله يا الرحمن يا الرحيم يا الملك يا القدوس يا السلام يا المؤمن يا المهيمن يا العزيز يا الجبار يا الغفار يا القهار يا الوهاب يا المجيب يا القريب يا الشفيع
يا الرؤوف يا الرحيم يا رب العالمين. أسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أو علمته أحدا من خلقك. أسألك اللهم أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك فإنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. أسألك اللهم يا رب العالمين أن تغفر لنا ذنوبنا كلها بخطها وجلها وأولها وآخرها وسرها وعلانيها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولإخواننا ولأزواجنا ولذرياتنا ولكل من له فضل علينا ولكل من وصانا. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مقامنا وتعلم سرنا وعلانيتنا لا يخفى عليك شيء من أمرنا. أنت الأقرب إلينا من حبل الوريد تسأل وتعطي وتدعى فتستجيب. لا حول ولا قوة إلا بك لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا جاهلا إلا علمته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا عارا إلا كسوته ولا عيبا إلا سترته ولا مكيتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولوالدينا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك. أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وصل على محمد ما غفله الغافلون وعلى آله وأصحابه الأخيار والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.